السينما دراري، انا اللي جبت لكم واحد الفيديو عجبكم بزاف، وجبت لكم واحد الفيلم تاع السحليفه، يا ربي يعجبكم الدراري. سيرة لعبة إسراء راه كنعرف الأسئلة ديالك. علاش الدكتور مازالني كتقنعني بغيت نسولك سؤال داري؟ نعرف البراءة ديالك كي داير، سولي. دابا البنت اللي بغات تزوج شحال خاص يكون عندها مراه؟ براءة شخصية. طنطور مداني دابا ضروري خاصها تكون عندها 18 عام. كاين اللي كتزوج على 18، وكاين اللي كتزوج على 25، وكاين اللي كتزوج على 30، وكاين اللي ما كتزوجش كاع. نحن على فالك شاكرا عندها 46 مجوزة، بيكي عنده 26. شاكرا شنو تدير؟ كتشطح. وراه خرجات عليه تا هو ولا لي شدو كيشطح بحال قلتي تانسبيرا من المدام. كدير العرس، ولكن العريس إلا كان لاباس عليه هو كيتكلف بكل شيء. انتي ماك من الصباح وانتي فارعة عليا راسي، المرا اللي بغات تزوج شحال خاص يكون عندها من العام؟ شكون اللي كيدير العرس، العروسة ولا العريس؟ ياك لاباس ما تخوفش عليه، حتى انا بغيت ندير داري نضرب عليكم تا نهار عمري كله. شي نهار نحس لا تنخرج متعرفوني فين زدت. عندك تمشي الدار عاوتاني في الحمام ديري لنا الشوها. لا طنطور مداني هذيك النهار غلط. جاب الله وكليتي الليمون، ما تخليش الجلوف مليوحين في الصاله ديال البارد. لا طنطور مداني اصلا انا ما بقاش عندي مع الليمون. عرفتي راه مشيت نسمح راك عمرتي البرمه بالماء بارد وتلحيتي فيها، راه نتخاصم معاك يا اسراء. هاكي كذبوا عليك. ودي معاك 10 دريال ديال الصابون البلدي، سيري عاوتاني دهني ليا الصالة كاملة بالصابون. القلاسة مسكينة باقا دايرة الجبيرة لداب. كن هاني يا طنطور مداني. واد المخدة علاش؟ حيدتي لينا الزليط، حيدتي البرمة، حيدتي الليمون، وما نعسوش. اجي شكعتناش درهم وفلوس الطيابة من نيتك دخلي الحمام، المرأة اللي لقيتيها قولها تحك لك وحكي لها، ومني تكوني تدوري في الحمام بقيتي تمشي بحال ما. وعلاش؟ باش لزلقتي في القرقارة تبقاي شادة في الجناب. طلع عليا ياك وطنطون مداني. ماشي انطلاقة وداع. شحال في الساعة؟ دابا الخمسة. تسعود ونص لعشرة النهار نتلاقاو عند بيدرو من العصير. مني عارفه راسك غتعطليش قلتي لي 11، خليتيني تما حدا المحلبه تنفخني البرد. انا ديما كنقول لك عطاني فلوس طيب باش ما ندسر عليا حتى واحد. ياك ما كاين بيت تخرج مع حالي من الغليظه. كملي قالت لي نحك لك وتحكي ليا. يا لطيف يا لطيف. زربت عليا انا بالخف وهي ما وصلت نومتها تما غطت لي في السخون وخشيت يدي بجوج
درتيها المسخوطه وجهها. دابا هي البس هادي ولا هادي؟ هل انت فين غادي؟ غادي معروض العرس. شكون اللي تزوج؟ ولد خالتي سعيد. هذاك اللي طيح بنت خالتي ربيعة من فوق بيك على عرس لها 4 سنين. وهي هذيك اللي غيتزوج بها. ايوا الراجل هو اللي صلح الغلط ديالو. عاوتاني غتلبس هذاك الصباط. ما عرفتي هذا الصباط شحال دوز به. سعيد بنت عمي ادريس كثرت لها النقاشه الدوري وفي يدها عرفتي معاه بغات تسخن يدها في المجمر ديال الشحل. المره الثانيه نديتو لعيد ميلاد ديال بوشرى عرفتي مصوبه الشعر طالقه القصه معاها بطاط تنفخو على الشمع وهي تشد لها الشمعه في القصه وهي تشبك. العرس ديال باك امك مشيت ليه غير تصب الغد لي باك خرجت لي الفيزا ديال فرنسا زها خلى امك حاصلها. مؤخرا مشيت بيه للختانة ديال الياس ولد الحاج. وشحال بقى فينا داك الياس؟ اسراء واش ضروري من هاد الكرافطة؟ حيدها ودير البابيون. كاينة انتي والله هي كاينه عرفتي زعما كون ما كانوش مانعين علينا الدراري الصغار نديهم مع العرس والله هي ما نخليك هنا. ويلا انا مشيت تهلاي. كيف ميك على العريس عروس العرس كامل وهي لابسه كسوة وحدة سبيدر مان. ولكن مع دخلنا ناضت ورا قالوا لينا في الاول ما تجيبوش الدراري الصغار. حتى انا قلت لك في الاول ما تديش الصباط. ولد الناس من ناحية ولد الناس اختك الله يعمرها دار. عرفتي انا عندي الدار وعندي الطوموبيل وعندي 30 عام شنو خاصني؟ خاصك تزوج. هاد الشيء اللي جيت بغيت ندوي معك. انا راه بغيت نمشي نخطب واحد الدري. على الخوينس كبر وباغي يتزوج. اجي اجي لهنا اجي في الغادي اجي تبعد. اجي اللي طالع ما تعرفوش لا فراقد. انت القميصه فرحت وحط بعمر عندك تمشي تما وقول لك راسك تحيد الفيستا ما غنصوني وش غنطلعو تال الفوق وغادي ندق عليهم مش نغفلوه. الا حلت لينا امها عرف هي الحاكمه. ولا حل لينا باه مد لي يديك باش يعرف الشخصيه ديالك راه قويه وحمر فيه. يلا خارج من الحبس خليه هو يحمر فيك. فين ساكنه؟ سالميه. وشنو سميتها؟ سلمى. وشنو الاصل ديالها؟ سيدي سليمه. فين تلاقيتي معاها؟ البحر. انت كتقلب على الغارق. زيد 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 نشوفو السلعه تاع البحر ديالك.
فيك يا خالتي؟ زعما يقبلوا عليا؟ حنا اللي واش نقبلوا عليا؟ وحين الدريه قالت لي راه خطبها بالحوض وما بقاتش. كأني كتقول لك خطبها الطيارة، عارفها الطيارة، والو والو، المغرب كله في 18 طيارة، اللي ناضت تقول لك خطبها بيلوطة ما بغيت، حتى حنا نقول لهم بغاتك الريان ما بغيناش نطلقوك.